اسمع طفل، وين راهو الكبش؟ مانيش قاعد نسمع في صوت تبعبيع انا. كيفاه بابا؟ تشوفي ولدك في حاله بابا، تشوفي مضرب وتقولي مانيش نسمع في صوت تبعبيع، وين راه الكبش؟ سقسي على ولدك الساعة. الكبش مهم، انت ماكش مهم، ما عندك حتى معنى انت. خسارة عليك يا بابا، صافي الكبش اهم من صحة ولدك. عرفت قيمتي، عرفت قيمتي. قول لي الكبش وين راهو، مانيش قاعد نشوف فيه. الكبشة الدراهم قالوا لي يجيبوا لك غير قطة بابا، ما يجيبولكش كبش. كيفاه 10 ملايين كامل ما كفاتش؟ اعطيني تشوف دراهمي نروح نشري واحد. يعطيني اعطيني. دراهم راحوا لي يا بابا، والله غير راحوا لي. اسمع، ما ديرليش سكتة قلبية، غير زرب جبت لي دراهمي، déjà ني فشلت وراح ندوخ. زرب زرب. اصبر ما تدوخش يا بابا. بصراحة بابا سرقوهم لي الدراهم، تحموا فيا ربعة، حصروني، جبدوا لي الماس في ربعة، ما حبيتش مع الأول نعطيهم الدراهم، حكموني كسروني بدراهم، كسروني يدي ونفخوا عينيا، قلقوا لي خشمي، نحاو لي دراهم. وعلاه ما عيطتليش في التليفون نعاونك؟ وعلاه؟ تليفون داوهولي مع الدراهم تاع الكبش.